السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم في حلقه جديده من 90 بلس. اخيرا قرعه دوري ابطال اوروبا عملت دور الثمن النهائي بعد الخطا الفادح للاتحاد الاوروبي. تمت اعاده القرعه بعد مواجهه كبيره كانت مرتقبه بين ميسي وكريستيانو، ايضا مواجهات عديده اياكس والانتر، بنفيكا وريال مدريد. تعاد قرعه دوري ابطال اوروبا، وهذه المره مواجهة كبيرة بين ريال مدريد وباريس سان جيرمان. ميسي يعود إلى سانتياغو برنابيو. ولكن قبل ما أعطيكم رأيي، لن نتحدث عن من سيتأهل، لن أتوقع من سيتأهل لربع النهائي، فقط كلام سريع عن كل مباراة وبس. يلا على الانترو. جوميز يلعبها والتمريرة والكرة من مودريتش، اخر كرة تمشي بالراس، جول افضل. بايرن ميونخ سيواجه نادي سالزبورغ النمساوي في مباراة سهلة جدا للبطل الألماني. نادي بايرن ميونخ كان سيواجه أتلتيكو مدريد في القرعة الأولى. سبب هذه الإعادة هو نادي أتلتيكو مدريد لم تسحب بطاقة أو ورقة نادي مانشستر يونايتد، وبالتالي أعيدت القرعة بخطأ أو بشكوى من نادي أتلتيكو مدريد. بالتالي بايرن ميونخ قرعته وضعته مع نادي سالزبورغ النمساوي. بايرن ميونخ لا يبالي ولا يهتم بأي خصم محتمل. كان الخصوم الأقوى له كانت تشيلسي بطل أوروبا أو باريس سان جيرمان. لا يبالي بأي خصم. مباراة سهلة جدا، أعتقد لا يحتاج فيها التوقع ولا توجد مفاجآت. بايرن ميونخ إن كان هناك خصم سيعيقه أو سيقصيه من دوري الأبطال فهو تقريبا من بعد مباراة الربع النهائي، إن كان الخصم فعلا قوي جدا ومن المرشحين. عدا ذلك بايرن ميونخ مرشح فوق العادة انه يصل الى ادوار متقدمه جدا. المباراه الثانيه هي مباراه نادي سبورتنج لشبونه امام مانشستر سيتي. مانشستر سيتي قرعته الاولى وضعتها مع فريق فياريال، ولكن هذه المرة سيذهب إلى البرتغال. تقريبا هذه المواجهة أيضا تعتبر سهلة، إلا أنه فريق سبورتنج لشبونة هذا الموسم يعتبر قوي على مستوى مجموعته. أيضا فاجأ نادي بوروسيا دورتموند، أقصاه وأرسلها إلى الدوري الأوروبي. فريق سبورتنج لشبونة كانت قرعتها أمام نادي يوفنتوس في القرعة الأولى، وكنت متوقع جدا أنه نادي سبورتنج لشبونة سيقصي نادي يوفنتوس مثل ما فعل نادي بورتو الموسم الماضي. إن كان هناك مفاجأة قد تحدث في هذه المباراة أيضا، لكن مانشستر سيتي على المستوى الحالي وعلى المستوى الذي سيقدمها خلال الأشهر القادمة يعتبر هو المرشح أنه يتأهل في هذه المباراة. في المباراة الثالثة مباراة بنفيكا الذي انهزم من نادي ريال مدريد. نادي ريال مدريد أصر وأرسل بشكوى إلى الاتحاد الأوروبي على عدم إعادة قرعة مباراة نادي ريال مدريد وبنفيكا. بنفيكا يهرب من ريال مدريد لكنه سيواجه نادي أياكس أمستردام. هذه المواجهة تعتبر مواجهة سهلة لا تستحق المشاهدة، لأنه أغلب الجميع سنرى من القرعة ستضع مباراة أياكس وبنفيكا مع من في ذلك اليوم. مباراة أياكس وبنفيكا أنا شخصيا أعتقد أنها ستكون هي المباراة واحدة من أقوى المباريات الثمن النهائي. لا تغرنكم اسمي الفريقين. أياكس هذا الموسم هو الأقوى والأكسح، صحيح أنه خسر المركز الأول في الدوري الهولندي. أيضا بنفيكا قدم مستوى كبير، أقصى نادي برشلونة، تعادل معه في الكامب نو، فاز عليه ذهابا. أيضا قدم مباراة كبيرة أمام بايرن ميونخ. نادي بنفيكا هذا الموسم يقدم أداء رائع جدا في الشامبيونز ليج، وقد يكون مرشح. لا أعتقد أن هناك نسبة كبيرة لأحد الفريقين، 50-50 لأياكس وبنفيكا. سنرتقب وسننتظر مواجهة كبيرة. المواجهة الرابعة تشيلسي وليل، هي نفسها مواجهة القرعة الأولى مواجهة القرعة الثانية. تشيلسي مع ليل تقريبا واحدة من أسهل المباريات، مع كامل احترام لبطل فرنسا الذي تأهل متصدرا. باغت الجميع، باغت سالزبورغ وإشبيليا، تأهل نادي ليل رغم أنه كان مستبعد بعد الجولة الرابعة.
هذا النادي الفرنسي طرد المدرب بعد تتويجه بالدوري الفرنسي، غادر منه لاعبين أيضا كثيرين على غرار الحارس الذي ذهب إلى نادي ميلان ماينان. تشيلسي بطل أوروبا وأحد المرشحين للفوز بالدوري الإنجليزي، المركز الثالث نادي توخيل يقدم أداء كبير وهو أحد المرشحين للتتويج بهذه النسخة من دوري أبطال أوروبا. أعتقد أن تشيلسي سيذهب بعيدا هذا الموسم في دوري الأبطال، وبالتالي لا فرصة لنادي ليل الفرنسي. المواجهة الخامسة مواجهة أتلتيكو مدريد مانشستر يونايتد. كريستيانو رونالدو في موسمه الأول مع نادي يوفنتوس لعب في دور ثمن النهائي مع أتلتيكو مدريد عندما انهزم في الذهاب في مدريد وفاز بريمونتادا هاتريك في ملعب الأليانز بيوفنتوس. هذه المرة أول موسم له مع مانشستر يونايتد، أيضا سيذهب إلى مدريد لكن في ملعب الواندا متروبوليتانو. كريستيانو رونالدو الذي كان سيواجه ليونيل ميسي في مباراة هي القمة في القرعة الأولى، لكنه هذه المرة سيعود إلى مدريد أمام خصمه الغريم الديربي سابقا مع ريال مدريد أتلتيكو مدريد. أتلتيكو مدريد نعم هرب من نادي بايرن ميونخ. هذه المواجهة كبيرة جدا بين فريقين. راغنيك مدرب مانشستر الجديد في مواجهة مع سيميوني. راغنيك سيحسن كثيرا من التركيبة الهجومية لمانشستر يونايتد. أرى أن مانشستر يونايتد سيتقدم كثيرا وسيعود في تلك الفترة في شهر فبراير وشهر مارس. أتلتيكو مدريد إن أراد التفوق في تلك المباراة عليه أن يتحسن كثيرا أبناء سيميوني على المستوى الجماعي، على المستوى الهجومي، خاصة إن هزم في الديربي أمام ريال مدريد. لم يقدم شيئا كثيرا نادي أتلتيكو مدريد في تلك المباراة. أتلتيكو مدريد ومانشستر يونايتد أرى أن الكفة ستذهب إلى مانشستر يونايتد، لكن دائما هناك كل شيء وارد في كرة القدم. المواجهة السادسة مواجهة فياريال مع يوفنتوس. نعم يوفنتوس هذا الموسم ليس بالنادي الكبير، ليس بالفريق القوي خاصة في إيطاليا. المركز السادس بعيد 11 نقطة و12 نقطة عن المتصدر. نادي يوفنتوس هذا الموسم متذبذب المستوى، إن كان على مستوى دوري الأبطال أو على مستوى الدوري. صحيح أنه تأهل أولا وأقصى نادي تشيلسي الذي تعادل في الدقيقة الأخيرة، لكن هذا لا يعني أن فريق يوفنتوس عليه أن يتحسن كثيرا في تلك الفترة. فترة شهر 2 أو شهر 3 من العام القادم هي فترة حساسة وكبيرة جدا للفريقين، يظهر فيها معدن الفريق الكبير، من سيصمد، من لديها قوة التحمل في فترة هي مليئة بالمباريات. كل 3 أيام هناك مباراة، من سيصمد، من سيتحمل. فريق فياريال بطل الدوري الأوروبي الموسم الماضي جرب هذه التجربة أنه كل 4 أيام أو كل 3 أيام مباراة، فعلا وصمد وذهب إلى السوبر الأوروبي عندما واجه فريق تشيلسي. ولكن نادي فياريال أعتقد أنه هذا الموسم مع تراجع مستواه في الدوري الإسباني أرى أن الكفة ستذهب إلى نادي يوفنتوس. بدأنا المواجهة قبل الأخيرة إنتر ضد ليفربول. إنتر كانت مواجهتها تقريبا سهلة أمام أياكس في القرعة الأولى، لكنه اصطدم بأحد أبطال الدوري الإنجليزي بطل الأوروبا موسم 2019 ليفربول. نعم قد يبدو لكم أن المرشح ليفربول، ولكن هو فعلا المرشح ليفربول، ليس لقوة ليفربول أو ليس لتحقيق ليفربول للنقاط الكاملة في دوري المجموعات، لا، بل أنا شخصيا أرى أنه عدو الإنتر الأول في المسابقات الأوروبية هو الإنتر نفسه. الإنتر كان مع كونتي أو هذا الموسم مع إنزاغي هو فريق ضعيف أوروبيا. الإنتر لا يقدم الأداء الذي يظهر به في الدوري الإيطالي. الإنتر الآن متصدر للدوري الإيطالي، الإنتر بطل إيطاليا، لكن الإنتر هذا الموسم أوروبيا. الإنتر كان سيقصى لولا أن تعثر فريق شريف أمام ريال مدريد. لم تظهر أي ردة فعل لنادي الإيطالي أمام ليفربول. ليفربول كاسح وفريق قوي جدا على المستوى الهجومي وأيضا على المستوى الدفاعي. هذا الموسم عندما عاد المدافع فيرجيل فان دايك ظهرت قوة ليفربول. ليفربول وصيف الدوري الإنجليزي حاليا، بطل مجموعتها بالنقاط الكاملة، فاز على الميلان ذهابا وإيابا، يعرف الأجواء الإيطالية، يعرف أحد أقوى الأندية الإيطالية هذا الموسم الميلان، فاز عليه ذهابا وإيابا. تفوق سيكون لنادي ليفربول. وعندنا المباراة الأخيرة هي المباراة التسويقية الكبيرة. نعم باريس سان جيرمان هو أحد عناصر التسويق لدوري أبطال أوروبا هذا الموسم. إن كان سيواجه مانشستر يونايتد كريستيانو
أو مواجهة ريال مدريد، مواجهة ميسي لغريمه السابق لنادي ريال مدريد، واحد من أكثر الفرق التي سجل فيها ليونيل ميسي. يعتبر ملعب سانتياغو برنابيو ملعبه المفضل. ليونيل ميسي يعود إلى مدريد لكن بقميص غيره. لن تتخيلوا حجم القوة الاقتصادية التسويقية لهذه المباراة. يلعب الاتحاد الأوروبي على القوة التسويقية هذا الموسم لدوري الأبطال، خاصة بعد الكارثة التي حدثت بسبب فيروس كورونا والخسائر المادية الكبيرة لدوري الأبطال، خاصة مع مشروع ريال مدريد السوبر ليج. يريد الاتحاد الأوروبي تسويق وإعلانات كثيرة لأحد المواجهات، لذلك مواجهة ميسي لريال مدريد هي مواجهة تسويقية بقوة. أيضا لدينا أنه نيمار عندما موسمه الأول مع باريس سان جيرمان لعب ضد ريال مدريد، أيضا ميسي مع موسمه الأول مع باريس سان جيرمان سيلعب ضد ريال مدريد في دور الثمن النهائي. مواجهة متكررة. مبابي تقريبا ضد فريقه القادم. ليونيل ميسي يعود إلى ملعب ريال مدريد. راموس يلعب ضد فريقه السابق. هذه مواجهة كبيرة جدا. هذه المواجهة ليست تسويقية فقط رغم حجم التسويق الكبير الذي سيحدث، إلا أن هذه المباراة هي مباراة كاسحة فعلا. تخيل أنه راموس سيواجه بنزيما وكازيميرو من أجل ميسي بعد ما كان هو يدعمهم ويلعب معهم ضد ليونيل ميسي. نعم، كل شيء حدث هذا الموسم في كرة القدم. ريال مدريد فريق قوي متصدر الدوري الإسباني هذا الموسم، فريق لم يتأثر جدا مع كارلو أنشيلوتي. باريس سان جيرمان المتذبذب مستواه حاليا، ولكن باريس سان جيرمان في الفترة القادمة وفي فترة شهر مارس سيكون فريق قوي. لا أعلم هذه النجوم الكثيرة لباريس سان جيرمان ستتحمل وستصمد وستتطور بالأساس لتواجه ريال مدريد وتقصيه من الشامبيونز ليج. ميسي أتى إلى باريس سان جيرمان من أجل هذا التحدي. باريس سان جيرمان جلب ميسي من أجل دوري الأبطال شخصيا. إن كان باريس سان جيرمان يريد فعلا الفوز باللقب ذات الأذنين، عليه أن يصطدم بجميع الفرق القوية المرشحة، إن كانت بايرن ميونخ أو تشيلسي أو ليفربول أو ريال مدريد. نعم، ريال مدريد هو أحد المرشحين لدوري الأبطال هذا الموسم، ولكن تلك المباراة هي التي ستحدد الأقدام فوق الملعب، هو من ستحدد من سيتأهل لربع النهائي. باريس سان جيرمان ريال مدريد 50-50 أكيد أعطي هذه النسبة لمن سيتأهل. وبس اكتب لنا من سيتأهل في دور الثمن النهائي لدوري الأبطال أوروبا. هناك فيديو إن شاء الله في تلك الفترة من سيتأهل حسب التوقعات، حسب الظروف، حسب كل شيء سيتغير من هنا إلى بعد 2.5 شهر. كنت معكم آدم 90 بلس. سلام.